السلام عليكم. نكمل معكم ان شاء الله الخدمة هذه. كما كتشوفوا انا درت هنايا غرزه دائما فوق العقيقة، وغادي ندير الغرزه فوق العقيقة الثانية، حيت غتبقى هنايا غرزه وحده، عفوا عقيقة وحده وصافي. وغادي نسدو هاد البلوطه هذه، والسطر الجاي غادي نحلو. هنايا انا خدمت حتى وصلت لهنايا. هنايا غادي نخدمو تنخليو غير غرزه قبل العقيقة، ديروا عقيقة في الحرير، نخلي هاد الغرزه ونخدم فوق العقيقة، عقيقة في الحرير، نخلي غرزه ونخدم الثانية، يوليو عندنا هنا جوج عقيقات، ونكملو عادي، نكملو حتى للثوب، نديرو غرزه في الثوب ونرجعو. انا خدمت حتى الجهة الاخرى ورجعت ندير عقيقة في الحرير، نخلي دائما غرزه وندير فوق العقيقة، نخدم هاد الغرزه هادي ونزيد هادي الثالثة وندير عقيقة في الحرير، نخلي غرزه ونخدم غرزه ونكمل الباقي عادي. ندير عقيقة ونخلي غرزه ونخدم هذيك اللي فوق العقيقة. غادي نبقاو خدامين هكا حتى توليو عندنا 6 ديال الغرزات في الوسط، عفوا 7 ديال الغرزات في الوسط. عقيقة نخلي غرزه ونخدم غرزه. انا صورت لكم بهذه الطريقة هذه باش تعرفوا كيفاش تخدموا هذا العقيق، اما الجناب راهم غير simple، واللي ما فهمت شي حاجة تخليها ليا في commentaire. الغرزه الثانية، الثالثة، احنا عندنا 3، غنخليو هذه ونخدموا 3 اخرين. نديرو عقيقة في الحرير، نخلي غرزه ونخدم هذه، 1 2 3، ونديرو عقيقة. دابا ولاو عندنا 3 3 وبيناتهم عقيقة. نخلي غرزه ونخدم غرزه ونكمل الباقي عادي. دابا بدينا هنايا البلوطه الوسطانيه. عقيقة نخليو غرزه ونخدمو فوق العقيقة، ونخدمو هنايا 3 ديال الغريزات. الثالثة ديرو عقيقة، غادي نخليو غرزه ونخدمو فوق العقيقة، وغادي نديرو عقيقة اخرى، غادي نخليو غرزه ونخدمو 3 ديال الغرزات اخرين، ها الاولى، ها الثانية، وها الثالثة، ونديرو عقيقة ونكملو. نخلي غرزه ونخدم غرزه ونكملو الباقي بحال هكا، وغادي نكملو بحال هكا حتى نكملو البلوطه ديالنا. ومع السلامة لفيديو اخر ان شاء الله.